Rings up to the moon. Hey, what y'all trying to do? To any of carry magic in the air. Head to toe, so player. Look out. Pop, pop, it's showtime. Yo time. Guess who's back again? They don't know. They don't know. I bet they know soon as I walk in. I'm wearing Cuban links, designer mix, and Inglewood's finest shoes. And don't look too hard, might hurt yourself. I'm known to give the color red the blues. Ooh, shh. I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault that y'all be jocking. Keep up. Players only. Put your pinky rings up to the moon. What y'all trying to do? To any of carry magic in the air. Head to toe, show player. Look out now. Second verse for the hustlers, gangsters, bad and they ass friends. Hey, they don't know. Can I preach? Well, let me show you how I pimp get it in. First, take your sip, do your dip, spend your money like money ain't sh. Ooh, we too fresh. Had to blame it on Jesus. They ain't ready for me. Well, I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault that y'all be jocking. Keep up. Players only. Put your pinky rings up to the moon. What y'all trying to do? To any of carry magic in the air. Head to toe, so player. Hey, now, ooh. Everywhere I go, they be like, hey. Said everywhere I go, they be like, everywhere I go, they be like, oh, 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 watch me break it down like 24 karat, 24 karat magic, 24 karat, 24 karat magic, 24 karat, 24 karat magic. Don't fight the feeling, invite the feeling and put your pinky ring up to the moon. What y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Hey, put your pinky rings up to the. Tell me what you're trying to do. Tell me what you're trying to do. Oh, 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 yeah, yeah. Yeah. Head to toe, so player. Look out, 24 karat magic, magic. Hey! هون اجوانا لليله، هون اجواء ال MTV. اهلا وسهلا بكل المشاهدين يلي انضموا امام شاشه ال MTV لحلقه جديده من الاخر. اهلا وسهلا فيكم جميعا، اهلا وسهلا بكل الجمهور. انجريد بواب معنا الليله، ساري صفن، ليلى بن خليفه. Thank you so much, Stefan Limar. Thank you, my friend. Thank you so much, man. قاعدة. تمام؟ Oh my God, زهير طويل. قد ايه مشتاق ورش المحصلة، كيفك حبيبي؟ حبيبي. And the one and only Ace. كيفك مان؟ You good؟ تمام؟ اهلا وسهلا بكل المشاهدين، حلقة جديدة من الاخر بتبلش هلا من كل نهار تنين على ال MTV. شكرا لكل المشاهدين يلي عم يتابعونا اسبوعيا بهالبرنامج الصيفي يلي عم نجرب ننقل لكم اجواء بيروت من الكمبنسكي سمرلاند باي. هون اجواء بيروت، هيدي هي بيروت، نشكر الله بألف خير، نشكر الله الصيفية والعالم. ليلة بحلقتنا حنتعرف على ممثلين برعوا بأدوارهم بمسلسل الهيبة، أويس مخللاتي وعبدو شاهين. هي بفريق عمل ال MTV الصباحي وتحديدا ب Alive، الزميلة رولا صفا معنا الليلة. لفتت انظار الكل وعم تثبت حالها بجدارة على الساحة الفنية، الفنانة ماريتا الحلانة موجودة كمان معنا الليلة. كسب شهرة واسعة من خلال كتاباته على ال blog تبعه. إلي فارس موجود معنا. وضمن مهرجانات الصيف حنتعرف أكثر على برنامج مهرجانات القبيات مع أكيد الصديقة سنجح حبيش. من الآخر لليلة مع ليلى بن خليفة. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك ليلى. أهلا وسهلا. كيف أجواء من الآخر معك؟ أجواء بيروت colorful مثل ال dress اللي لبسته. مثل ال dress أجواء بيروت؟ إيه بتجنن بتجنن. يعني أجواء قصيرة ولا طويلة؟ فرجينا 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 شوي. بس قصير شوي. اسم الله اسم الله. Model model, you're model, you're super model. بتعرفي. معنا ليلى كمان ساري الخازن. شيخ اهلا وسهلا فيك. صيفية كلها ببيروت ولا مسافر؟ يعني مسافر، رح بعد يمكن قبرص. Wow حلو كثير. عرفت كيف؟ ما عاد فينا سوريا وهي. يلا عم بعطيش ميكرو بين ما نصلحوا. معنا الليلة انجريد بواب. مساء الخير. Bonsoir Pierre, bonsoir. Hi. انجريد اشتقنا. Shake it, shake it. ما بسترجع استاذه ليلى هون. Bonsoir Pierre. يعني لك انجريد. انا كمان كثير حلو هيك برا، وكنت عم بتسبح انا. قلت لي تعي على كنت عم تتسبح قالوا لك تعي. ان شاء الله دائما تتسبحي مع ال make up وعامله شعراتك. ايه بالغلط. اهلا وسهلا فيك انجريد بواب. معنا ليلى راشد بحصلي. احلى قعدة. احلى قعدة مع إيه احلى شباب واحلى بوجودكم صبايا. احلى قعدة والله العظيم، بوجودكم احلى قعدة. كل ما نكبر بالعمر كل ما نقدر هالقعده اكثر. بنجوهر بنجوهر اكيد. The one and only زهير طويل is back. اشتقت لكم. ايه yeah. مساء الخير زهير. اشتقنا لكم شو يا في ما عمي. في؟ والله اشتقنا. والله اشتقنا. ما تغيرت ها؟ انصحك كل السنة ضعفت قبل هلا ال show. انا عكسها لليلى، هي بالطول انا عم روح بالعرض. نعمل équilibre ما عليه. زهير زبطة من بعض. تجوزت ولا بعدك single؟ لا لا single بعد. والله؟ بس انه عم نشتغلها مزبوط. عم تشتغلها مزبوط؟ ايه والله. يعني 10 سنين مفروض؟ ليك ما هي اهم شيء ما تحكي بال timing وبعدين كله بصير. ما تحكي اهلا بال timing، انت ظبط جملتك. معنا ليلى رولاكادي. اهلا وسهلا فيك رولا. فرجينا ال look، فرجينا ال look، وقف شوي. برافو كادي. Wow. اليوم طبعا ضايعة. حلو كثير حلو كثير حلو كثير ال look. يعني اذا انجريد بعدها شي طالعه من ال piscine، انت من وين جاية على المزبوط؟ من اي جبل؟ من الحقله مكسور. عم بهولندا. يا ريت كل بنات الضيعة كانوا مثل كورونا. غزل غزل. طيب يلا خلينا دغري نبلش باول فقره لليلة، وهي عايشين على كيفهم. أكثر ناس عرفوا الصح هن يلي عملوا غلط. هالجملة كانت الأكثر تداولاً خلال شهر رمضان، لكن صخر وشاهين اسمين حبوهن الناس مثل ما حبوا البطل جبل. واحد جاي من دمشق والثاني جاي من الهرمل، واثنيناتهم قدموا أدوارهم بطريقة مقنعة كأنهم عشاير عايشين كل عمرهم هيك. رحبوا معي بنجمي مسلسل الهيبة، عبدو شاهين وأويس مخللاتي. اهلا وسهلا اهلا وسهلا اهلا وسهلا. شاهين كيفك؟ مع سلاح ولا بلا سلاح؟ اهلا وسهلا فيك، كيفك؟ Good، تفضل تفضل، اهلا وسهلا. نحن هون؟ تفضلوا. يلا. اوبا. يعني يا معطر انا بيناتكم بروح دغري. يعني زمط. في سلاح؟ في، بس مش رح نقول لك وين. اذا انت ما بتقلي صخر بيقول لي. جرب. شو يا صخر؟ اذا ابن عمي ما قال لك انا ما رح اقول لك. العالم نسيت اسماءكم الحقيقية، صارت تعيط لكم صخر وشاهين؟ صح. هلا شاهين انت ماشي الحال، بس صخر لا. صخر. خبرونا الهيبة وين موجودة على المزبوط؟ الهيبة ضيعة افتراضية مش موجودة. نعم. هي بالهرمل؟ لا لا ابدا لا. انا مش هيك قالوا لي. بريتيل؟ انت شو بتقول؟ شو أنا بعد زدت اقتراحات. زدت اقتراحات تخلص ببريتيل ولا حتى نعرف وين لسه؟ تخلص بالهيبه. صدقني ما راح تخلص. لا الهيبة ضيعه افتراضية. نعم. من وحي الخيال. يعني نحن عم نحكي عن واقع، هو الواقع بيني وبينك اي خيال منه. نحن عم نحكي عن واقع بس الهيبة خيال. نعم. افتراضية مش موجودة. بالنص هي على الحدود بين سوريا ولبنان. تماما. شو الاشكالية اللي عم يطرحها اليوم المسلسل؟ الاشكالية هي الواقع الموجود. نعم. يعني لاول مرة في دراما بلبنان فعليا عم تناقش اشكالية موجودة. صح. أويس، هيدا أول دور أنت بتلعبه بجسد دور ابن عشيرة؟ أول دور ابن عشيرة، بس مش أول دور شر. لا. ليه انصبغت هالصبغة ليش؟ مع إنه المشاهدين كلهم حبوك يعني. اليوم في كتير ناس حبوا الاسم صخر، في كتير ناس عم بسموا اسم صخر كمان. نشكر الله. ويس وعبدو، مو شايفين انه ال new generation كلهم بدهم تقلدكم وصاروا يعملوا صور ويحطون على ال social medias بسلاحات، وكانه صار ال message غلط؟ يعني مو شايفين انه قاعدين تعطوا message غلطان شوي؟ نحن ما عم نعطي message، يعني نحن عم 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 نعمل دراما واقعية يعني. بس يعني بس انت بس يمكن مش متعودين ببلاد العربية، بس اذا بهوليوود تحكي انه نص الفلومه وال most violent، بس صار كانه ترند، يعني واحد عنده gun عنده سلاح وبيحط صور، صار كانه مشكلة يعني. وجود السلاح بلبنان هي مشكلة، مشكلة. الهيبة حولتها لاشكاليه بدنا نفكر فيها كلنا سوا، وخاصة ظاهره السلاح المتفلت يعني للاسف، يعني مش من زمان يعني كذا كذا شاب فما تحملونا اياها دخيل. لا هي معالجة المسلسل ما عم تشجع حمل سلاح، وبعدنا بالعكس عم تفرجيك الناحية السلبية من حمل السلاح. شاهين، عبدو وويس، البرنامج منه مش منه تشجيع للسلاح، هو اكثر بفرجي الناحية السلبية تبع السلاح، بس بفرجي بنفس الوقت اخلاقية العشيرة. يعني قديش اخلاقية العشيرة فيها تصرفات مزبوطه مش تصرفات غلط، ايام حسب فيك تشوفها من هيك تشوفها من هيك. هلا انا بدي اسالك سؤال لألك ولأله، اللي هي عن شخصيتكم اثنيناتكم، مش على شخصية بالمسلسل قد ما هي شخصيتكم كممثلين. اثنيناتكم خريجين معاهد، وانت بتحب عبد الله ونوس وتشيخوف حسب ما بعرف، وانت بتمثل بالمسرح. وانا بحب تشيخوف كمان. إيه. ليش ليش ليش؟ عشان هيك نحن اولاد عم. ليش الممثل مع انه المسرح كثير محدود الجمهور تبعه بيحب المسرح اكثر من التلفزيون اللي جمهوره كثير واسع، بيقول لك الشعور غير شكل. اثنيناتكم بحسكم انه بتحسوا بتحبوا المسرح، انا قريت عنك. المسرح، شكرا. حي صار له ساعة قال لك بحكي ما بحكي بحكي ما بحكي. نعم. برأيي الشخصي المسرح هو أبو الفنون. يعني لما بطلع أنا بعرض لمدة ساعة ونص لازم ألقط إحساس ومشاعر وتفاصيل من 350 ل 1000 شخص قاعدين live عم يحضروا، ما لازم اخطي ولا غلط خطيه. هو بيكون فعليا في فعل انطلاق، ذروة، افعال ضمن الذروة، مظبوط، للنهاية. ما فيني اقول cut، حل تماما. طيب اويس وعبدو، اليوم انتم دوركم سنوي اليوم بالمسلسل، بس شو السر انه اليوم الجمهور عم يحبكم مثل كانه انتم فعلا الابطال هيدا المسلسل؟ هي عدة عوامل مع بعض. انا اللي بدي اقول لما بيكون في شيء متكامل من نص عم بيعطيك ادوات تشتغل فيها، عم بيحكيك قبل ما انت تحكيه، من اخراج عم بيعطي الممثل حقه، عم بينتظر انه ياخذ معنى المشهد من الممثل قبل المشهدية، القصة، ال location، يعني هذا الشيء كله مزبوط. من الانتاج اللي فات على موضوع جريء انت عم تحسه، عم تتفاعل معه، مزبوط. مش مسموح لك انك ما تكون منيح. هي انا بدي زيدها، يعني مثل ما عم يقول عبده، لان انا بحضر تقريبا دائما هالبرامج بلبنان، وعلى حد معين صرنا نحس انه كل شيء صار بيشبه بعضه. يعني هيدي خانت جوزها وهيدي سافرت وصار في علاقات. هيدا البرنامج كان شيء جديد. so اول شيء المسلسل شيء جديد، فمشان هيك تابو. مش بس تابو، شيء جديد، حبوا العالم الفكرة. وحتى لو دور رئيسي ام ثانوي صاروا يمكن هالعلاقة بين الاولاد العام، العلاقة بين العيال خلقت شيء بين الناس، ومشان هيك تعلقوا فيهم. يعني بتشوف تعلقوا بال personnage يمكن زيادة، ما كان مخص اذا اساس الدور ام ثانوي. يعني تمثيل حقيقي وعم نكتشف شيء جديد، عم نكتشف شيء جديد، ودائما هيك في اخبار وتغيرت. يعني هيك اذا بتحس انه هذا المسلسل فشخه جديدة لقدام من نوعية المسلسلات اللي عم نشوفها. بس يمكن كمان هن قوتهم كممثلين، يعني يمكن القصة ساعدت وكل شيء، بس أكيد. كمان انتم عندكم يعني حتى هلا عم تطلعوا فينا، يعني عندهم look. بس عم تقدروا تمشوا بالشارع يعني ولا كيف؟ والله صعب شوي. الشوارع الحمراء كيف عم تكون القعدة؟ مش رايقة. مش هي؟ معجوقة شوي. معجوقة شوي. بس كل الناس بتصور معكم. معجوقة شيء ايجابي هذا الحكي، ما ايه لا لا انا معك، انا معك بالعكس. هلا ويس بشوفوا بالحقيقة، يعني انا كنت عتلان هم، بس هلا شفته انه روح اقعد محل ما كثير تطمن ما زالك. رد علي يلا على طريقه صخر. صار بدها الفرد من السيارة يعني. لا نايم هون انا. رح اقول لك سؤال، جوابين بسؤال، اللي هو الهيبة وين؟ الهيبة تبع مدخل الهيبة هي معي بصندوق السيارة هلا. تياخدك هو. خلينا نتذكر مسلسل الهيبة بهالمقتطفات، رح نحضر كم مشهد دغري من بعدها بنتابع حديثنا. عمك عم بيموت باليوم 1000 موتة يا جبل، فيك تقلي ليه عملت معي هيك؟ هالبن ريحته أتولية. شامم؟ ولك جبل برو لعندي، انا ماني لعبي بين ايديك. انت ادمي وما قصرت، بس الحكي اللي عم يطلع من عندك من هون من القهوة، ومثل ما عم يطلع من القهوة بدي ادفنه فيه، والرجال يطلع لي بوشي. ابن عمي بشرفك بس افهم علي شوي. بيي فرط بين ايدي، عم تستوعب جبل؟ بيي فرط بين ايدي، ما قدرت اعمل له شيء. ايه بس انا ماني مسامح، لا موت عمي ولا بنت عمي يلي اخذتها مني من 4 سنين. لا اسود ولا رصاصة. نزل يا ولد. على سيرة هلا عم نشوف عندي شغلتين، أول نعم. شغلة صار كل هالبنات بدهم شخصيات مثلكم بالحياة، ما بقى بدهم ب prince charmant جاي على حصان، بدهم مثل صخر ومثلك أنت ومثل جبل. مش معقولة هيدا. بدي أقعدك بالهيبة أنا. لا عن جد مش معقولة، عملتوا révolution مع هالنسوان. هو أنتم تحت نصيبكم؟ أكيد. هيدي أول. ثاني شغلة تحت نصيبك. تحت نصيبك؟ النصيب نصيب طبعا. نصيب نصيب بالاخر ما بصير الا النصيب. انت النصيب نصيب والكف كف، يعني نكون صريحين. بعد النصيب. هلا حمستهم كلهم. يعني في هالاجواء. ها؟ لا لا ولو. طيب أويس، لو بدك ترشح اليوم ممثل تيلعب دور صخر غيرك انت، مين كنت بتختار؟ يعني يمكن ابن العم. هون سؤالي لك شاهين اكثر، نسمع كثير انه هيدا الدور كثير لابسك، يعني كانه خلقت لهيدا الدور، قد ايه هيدا الشيء بيزعجك انت كممثل؟ لانه عادة الممثل بيلعب كل الادوار، كيف ما بتحط، كيف ما الدور بتعطيه لازم انه يمثله مزبوط، يلعب مزبوط. قد ايه بيزعجك هيدا الموضوع وقت عم بيقولوا هيدا الدور لابسه لعبده؟ ما بيزعجني ابدا، يعني انا مبسوط اكثر. يعني انا اديت دوري منيح. نعم. فالناس حتى مصدقه انه انا شخصيتي هيك. هيك. على فكرة انا رح اعلن هلا انه انا حياتي ما حملت سلاح على فكرة، الا بدعايه وسط فيها يعني، بس ما في غيرها. ابن الهرمل وما حملت سلاح يعني. هلا بتحكي عن الهرمل كانه كوكب اخر. لا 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 ابدا، بس تعقد الهرمل. لا انا طالعه روح زورنا نهر العاصي والجرد وشوف ناس طيبة وما في قوس معنا وما في هذا الشيء اللي بيحكوه على الاعلام يعني. لا مش أكيد مزبوط. اكيد اكيد. تحياتنا لكل اهلنا بالهرمل فعلا. اكيد طبعا، وبكل البقاع. بكل تاريخ الحرب الاهلية ما صار عندنا ضربه كف يعني. مزبوط مزبوط مزبوط. فالاجرام مش عندنا يعني. جاوبنا بالبقاع شوي. هلا بفوت بس بس بدي اقول لك انا شو اللي نعم شو اللي انا حابب وضحه، انه انا خريج معهد الفنون، انا ممثل. نعم. بيزعجني عند الناس اصحاب الاختصاص، نقد او غيره، اللي بيقول انه هي شخصية عبده. ف لا، انا خريج معهد الفنون، انا ممثل، لعبت كثير ادوار على المسرح، وهي اول فرصة حقيقية عم بلعبها بال TV. بس عبدو سؤال، بما انك عم تحكي بهيدا المنطلق انه هيدا مش شخصيتك، هلا ما كلكم تهجموا علي، طولوا بالكم. هلا عم يعملوها دراما، طولوا. قلت لك حضرتك. قد ايه مستعد تروح لبعيد بالادوار؟ يعني انت بنشوفك دائما كالرجل الرجل macho اذا بدك، معقول تعمل مثل ما عملوا كثير من الممثلين بهوليوود يلعبوا دور homosexual؟ معقول تعمل هيدا الشيء؟ يعني بس يجي الدور ونفكر فيه. انا بحضر. تتغنج هلا علينا شوي؟ لا هي ما وصل النص بعد. بس يعني انه قد ايه معقول تروح؟ حسب قد ايه بيدفعوا. لا لا. بدي اقول لك شيء، يعني انا بالنسبة لي هي تجارب بعيشها اوقات، يعني كل ما اجاني نص اشتغله بقعد بحضره، فما بقدر جاوبك هلا، يعني ما بعرف. يعني بالنسبة لي كله تحدي جديد. شاهين كان امتحان، ويا رب كون قطعته منيح، وان شاء الله يكون في امتحانات جاية. بالنهاية كممثلين حياتنا هيك. طيب اويس، قديش انت مستعد تغامر كمان وتاخذ تحديات جديدة بالادوار اللي بدك تلعبها؟ يعني اول شيء بدنا نقرا الورق فعليا، لنقرر اذا فيني ضيف شيء على هذا النص او ما فيني يكون موجود. يعني عندك القدرة تقول لا ولا بتحس بعد بكير؟ بصراحة اذا حسيت انه مالي حضيف شيء اليوم تصير تختار فعلا وتقول لا هيدا الشيء ما بعمله وبعمل هيدا. هي الفكرة انه فعليا اذا حسيت انه الشخصية اللي قدمت لي ضمن هذا السياق الدرامي ما حقدر اكون فيها فعال، اكيد رح اقول لا. قالوا لي صوتك حلو الصراحة. ممكن ممكن؟ يعني شو بيطلع معك هلا؟ هي ورطة بس انه انت قد بنلعب. ورطة لإلنا ولا لإلك؟ الورطة خلينا نسمع وبنقول لك اذا ورطة لإلنا ولا اوف. okay. يلي بجمالك ما لقيت ابدا، ما بنوي بدالك يا روحي ابدا، يلي بجمالك ما لقيت ابدا، ما بنوي بدالك يا روحي ابدا. حلوين كتير انا شفت كتير، لكن بجمالك ما لقيت. أبداً. سوي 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 سوي. شكرا. نيانهم زملائك كلهم بتغني لهم دايما على ال set ولا لا؟ بحاول وقت بيكون في وقت اكيد. انا السؤال سريع بس على كل شيء كنا عم نحكي، كنا عم نحكي على ال typology، يعني كثير اوقات الممثل بينربط بدور معين، بصير كل دور بينعرض عليه بيكون بذات ال registre كل الوقت. صح. لهيك اخذنا مثل ومثلين مثل بيير يلي بيخلوا الشخص يطلع، واوقات الفنان هو بيكون عنده استراتيجي ينقي يعني job كثير بعيد من الشغل يلي عم تيكسر هالصورة، لانه صعبة مثل ما بتقول كنا عم نحكي انه الناس بيصيروا بيعملوا identification. صح. فانت مش خايفين تنحبسوا هلا بهالصوره انه شو ال next role؟ شكلك انت الخايف، نحن مش خايفين. لا لا لا، انا سؤال يعني منطقي الواحد بيساله. ما تخاف. مين اقوى، مين اقوى بيناتكم؟ بشو؟ بالحياة. بالحياة يعني جسديا مين اقوى؟ نحن بنكمل بعض، ما في حدا اقوى. بالكباش مين اقوى؟ يا عيني بتفوت بيناتهم. ب 60 ثانية رح اطرح عليكم عدد من الأسئلة، أكثر عدد من الأسئلة معقول تجاوبوا عليه، رح لكم كم سؤال رح تقدروا تجاوبوا عليه. مين بده يجاوب على مين على شو؟ أول واحد عنده جواب بيعطيني الجواب، تفضلوا على البانكات، بديكم تتفضلوا لعندي. تفضل سوا ولا حدا قبل حدا؟ اثنيناتكم مع بعضكم. اتفقنا؟ تفضل يا تفضل. هون؟ كرسي الاعتراف هيدي، يلا كرسي التحقيق. ايه. لا تزعجنا بالاسئلة. ها يلا ب 60 ثانية رح اطرح عليكم عدد من الاسئلة، كل سؤال الجواب رح يكون عبدو او اويس، بدكم تعطوني جواب واحد، اتفقنا؟ يلا. ما في مختصر. Ready؟ من الاخر مين عمل تاتو، عبدو او اويس؟ من الاخر انت شو بدك؟ من الاخر مين اجره بالهيبه اعلى، عبدو او اويس؟ ما بنعرف. ما بنعرف. وشوف شو بعض وخبرونا. نحن اجونا هيك بسلة وحده وخدناهم، صمناهم لحال. من الاخر مين معه مصاري اكثر بجيبته هلا، عبدو او اويس؟ والله كلهم بالبعض. واحد واحد. من الاخر مين عم ينبش على بنت الحلال؟ ما حدا. لا تجي. اكيد ما بدك. كلنا بدنا اولاد الحرام. انت ما حدا بركي هو بده. من الاخر مين بيقبل يتزوج فتاة من غير دينه؟ من الاخر، من الاخر مين بدخن اكثر، عبدو او اويس؟ من الاخر شو بتدخن اكثر؟ هلا بابا ما بيعرف اني بدخن، الله يستر عليك. من الاخر مين؟ من الاخر اخر سؤال، مين دخل سيجارة حشيشه، عبدو او اويس؟ مخبر. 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 من الاخر شو؟ نتلبك. حاولت. هلا فعلا هلا انت مأثر بادوارنا، طول بالك. بلاش ابعث له message لجبل حتى يشيلكم من هون. هي قلنا لك انه نحن عشاير افتراضية ونحن كنا عم نمثل دخيل جريك. بس فعلا انتم اشخاص رائعين بالتمثيل، كنتوا رائعين فعلا، عملتوا دور رائع بالهيبه، قدرتوا برزتوا بهيدا المسلسل وقدرتوا تفرجونا انه اليوم بالمسلسلات مش ضروري يكون عندك دور البطولة حتى انت تنجح وحتى انت تمرك باسمك واسمك يلمع. عبدو شاهين واويس مخللاتي، شكرا كثير لوجودكم معنا الليلة. من الاخر ليلى بن خليفة، من الاخر بجنوا بيعقدوا، حبونا في سلاحات، حتى انا بكره السلاحات وبكره ال violence وكل شيء، بس اديتوا كثير دور كثير منيح. برافو برافو برافو. شكرا. بدي اطلب منكم عن جد ضلكم تعملوا ادوار حقيقية، ما تخافوا من ال reaction تبع العالم، ما تخافوا اذا خلقتوا بلبلة، لانه بدنا مسلسلات بتحكي عن الواقع، ما بتحكي عن قصص نحن ما بنعيشها. اكيد. من الاخر راشد بيك، ما في شك انه انتم اثنين ممثلين مرين، عارفانين كيف بدكم تشتغلوا، عارفانين من اين تؤكل الكتف بهالمهنه هاي، لانه اثبتوا حالكم مزبوط انه انتم الناس بتحبكم. زوطة من الاخر. مهضومين مهضومين الشباب، هيك دائما بتحسهم عندهم نوار اخي، ما بدي اطلع فيهم اخي ما قاعدة من الاخر. وانا بقول لكم بتعقدوا، وكان العمل بعقد، وان شاء الله يا رب للافضل دائما. ويسو عبدو، good luck لكل اعمالكم المستقبلية، شكرا كثير لوجودكم معنا. Break اول بحلقتنا، ماشي ما تروحوا لمحل، نحن نتوقف لدقائق قليله مع ال break، خليكم عم تتواصلوا معنا على تويتر على الهاشتاج يلي عم بيقطع باسفل الشاشة. Break وبنرجع.